هي ممكن دولة فقيرة جدا وبلا موارد وتحت حكم عسكري تعمل نهضة واقتصادها وصناعتها تملى العالم كله شرق وغرب؟ الإجابة كوريا الجنوبية. ايه ده؟ ازاي؟ وفين الحكم العسكري ده؟ وهم دول اصلا كانوا فقراء؟ ده عندهم سامسونج وكيا وال جي وداي وليلة كبيرة قوي. تعالى النهارده ندردش في الحلقة دي نشوف النهضة دي حصلت ازاي ونقدر نستفيد من التجربة دي ازاي كمصريين يعني، وعندنا امل كده ننهض زيهم. يلا معايا في الفسحاية وانزل لي بالتتر يا عم سيف. يا اهلا بكم يا حبايب قلبي. مفيش شك ان النهارده دوله كوريا الجنوبيه من الدول اللي متحكمه في العالم اقتصاديا، وما نقدرش نتخيل حياتنا من غير موبايلات سامسونج وشاشات ال جي والعربيات الكيا والهيونداي. بس السؤال، هل الدوله دي طول عمرها كانت كده؟ الاجابه طبعا لا، ودلوقتي هقول لك. نرجع شويه كده لحد الحرب العالميه الثانيه، وكانت كوريا ساعتها بلد واحده، ما كانتش شماليه وجنوبيه، لكنها كانت واقعه تحت الاحتلال الياباني. فلما اليابان اتهزمت في الحرب العالميه الثانيه زي ما كلنا عارفين، كوريا اتقسمت لنصين، نص شمالي ونص جنوبي. الشمالي خاضع للقوات السوفيتيه، جو شيوعيه بقى، وكيم الجد وكيم الابن وكيم الحفيد اللي هو المجنون اللي انتوا عارفينه ده. وكوريا الجنوبيه تحت حكم او وصايه الحلفاء وبالاخص الامريكان. يعني مبدئيا كده البلد دي بدات حياتها كبلد محتله على بعضها، وبعدين بقت بلدين ومحتلين برضه. طيب السؤال، البلدين اللي انفصلوا عن بعض دول يعني عاشوا مع بعض كويسين كده في سلام وتبات ونبات؟ لا ابدا، دول لما انفصلوا ونزلوا طحنيهم في بعض لحد سنه 1953. طبعا انت عارف ان الحرب العالميه الثانيه خلصت سنه 1945، يعني كل الفتره دي من 45 لحد 53 مفيش اي نوع من انواع الاستقرار السياسي في كوريا، ما كانتش بلد. لدرجة ان الجنرال ماك ارثر اللي هو كان الحاكم العسكري هناك في المنطقة قال لك كوريا دي بلد ملهاش اي مستقبل ومستحيل تنهض بنفسها ولو حتى بعد مئات السنين. حتى مبعوث الامم المتحدة للسلام في كوريا ساعتها اكد على الكلام ده وقال له هو في زهرة ممكن تنبت بين الحيطان. مؤشرات النمو في الفترة دي في كوريا كانت متدنية جدا، لدرجة ان الفلبين كانت احسن منها. فلبين ايه؟ دولة الكونغو الديمقراطية كانت احسن منها. الدولة من سنة 1953 لحد سنة 1961 عايشة فقط على المعونات الخارجية، واللي كانوا تلاميذ المدارس ما بياكلوش إلا من المعونات دي، لحد ما حصلت حاجة لطيفة جدا اللي هي إيه؟ انقلاب عسكري كده سنة 1961 بقيادة بارك تشونج هي، واحفظ لي الاسم ده كويس. الراجل البرنس ده بقى عمل إيه؟ مسك البلد 18 سنة حكم مستبد منزوع الديمقراطية من سنة 61 لحد 1979، بس عمل معجزة اقتصادية في البلد اللي كان متوقع ما يكونش ليها أي مستقبل. الفكرة الرئيسية اللي كانت مسيطرة على دماغ بارك تشونج هي، اللي هي الحاجة الأساسية اللي ركز فيها، إنه يحول اقتصاد بلاده من اقتصاد محلي قايم على الزراعة والصناعات البدائية لاقتصاد كبير مندمج في الاقتصاد الدولي العالمي. يعني عايز يعدي المشاريع الصغيرة والصناعات الصغيرة دي ويعمل اقتصاد يسمح بظهور شركات عملاقة بقى زي سامسونج وهيونداي وال جي وكل الحاجات دي. قال لك بقى إيه؟ قال لك خطة التطوير دي لازم تمشي في 3 اتجاهات. الاتجاه الاولاني اللي هو التعليم، تطوير التعليم، وده طبعا شيء مفروغ منه. كوريا الجنوبيه بدات من الفتره دي ولحد النهارده انها تكون من اكثر دول العالم انفاقا على التعليم. يعني عشان نفهم وصلوا لايه، النهارده كوريا الجنوبيه بتصرف 4.5% من دخلها القومي اللي هو 1.5 تريليون دولار، يعني يخش لك كده في 60-70 مليار دولار سنويا بيتصرفوا على التعليم والبحث العلمي. فبيقدر يطلع كوادر جديده ويستنبط تكنولوجيا جديده. خد بالك تعداد الكوريين الجنوبيين يعني 50 مليون 55 مليون، مش اكتر من كده. كل الفلوس دي بتتصرف على تعليمهم، ولذلك نسبة التعليم الجامعي في كوريا الجنوبية بتعدي 80% من المتخرجين تقريبا. دي تاني اعلى نسبة معدل تعليم عالي في العالم كله. اذا اول حاجة هي الاهتمام بالتعليم. الحاجة التانية بقى كانت التخطيط الاقتصادي طويل الاجل وقصير الاجل. الحكومة في الوقت ده يا عيني كانت بتلاقي صعوبة كبيرة جدا في توفير راس المال والعملة الصعبة، كان عندهم أزمة دولار زينا. فبدأوا يعملوا ايه؟ بدأوا يبعتوا الايد العاملة الكورية تشتغل في مناجم ألمانيا الغربية في الفحم او اي معادن في الفترة اللي هي من سنة 1963 لحد 1977 عشان يستفيدوا من الحوالات اللي هتيجي من بره بالعملة الصعبة، وده طبعا لدعم الاقتصاد الكوري، جو ابنائنا العاملون في الخارج. يعني الاستراتيجية اللي الحكومة كانت شايفاها قدامها ساعتها ان احنا هنعمل حاجة واحدة فقط، الا وهي اقتصادنا هيعتمد على التصدير. رغم ان ساعتها في الستينات
الخمسينات والسبعينات ما كانتش لسه دي الموضة، ما كانش الجو العولمة ده هو اللي واكل في العالم، الجو كله يشتري من كله ده، كانت لسه الدول بتبقى قافلة على نفسها وكله بيحاول يكفي نفسه ذاتيا قدر الامكان. طب يبداوا ازاي؟ في نص الستينات زي ما قلنا كان لسه الاقتصاد الكوري ضعيف، فقال لك نبدا بالصناعات الخفيفه اللي ما فيهاش مخاطر، السهله، مش عايزه راس مال عالي قوي. نبدا مثلا بصناعات النسيج واعمال الخياطات اللي هي الخياطات اليدويه وبواريك الشعر والحاجات دي، وفي فتره قصيره بقوا هم فعلا رقم واحد في العالم في الصناعات دي عشان كانوا بيبيعوها بسعر رخيص. بس برضو لقوا الكلام ده مش ما كلش معاهم ومش متوافق مع طموحات الجنرال بارك تشونج. الجنرال بارك تشونج قال لهم لا، انا عايز اصدر عربيات. هي العربيات دي انا عايزه ايه عشان تتصنع؟ يعني مش عايزه غير ان احنا يكون عندنا صناعه صلب موجوده في البلد وطرق وكباري، مش اكتر من كده، سهله، هي مش محتاجه حاجه. هو الجنرال بارك تشونج كان شايف كده، طبعا هو هيتصدم يعني، بس خلينا نكمل. المهم الجنرال بارك تشونج راح مميل كده على رجل اعمال لواء سارق برضه في الجيش اسمه بارك تاي جون، قال له ما تعمل لنا مصنع صلب كده ضخم، حاجه كده تملى العين وكويسه. الراجل بصراحه ما كدبش خبر، تاي جون والله ما قصر، خد شنطته وراح طالع على امريكا ويشوف هيجيب ازاي الاستثمارات والتكنولوجيا اللازمه لصناعه وتوطين الصلب في كوريا الجنوبيه. يحاول مع شركات كتير، كله يوعد ويخلف. الحكومه تحاول تجيب استثمارات من صندوق النقد الدولي، ما ظبطتش الدنيا معاهم، وانتم مش مستقرين ومش هينفع نحط فلوس عندكم، لازم تعوموا العمله والكلام اللي انتم فاهمينه ده. الراجل لما حس ان الامريكان ما فهمش فايده وصدق كلام ستي لما كانت دايما تقول لي يا اسلام ما يجي من الغرب اي حاجه تسر القلب، راح واخد شنطته وطالع على الشاب، طلع على اليابانيين، وفعلا قدر انه ينجح انه يجيب استثمارات من عند اليابانيين، وفي ظرف 4 سنين وبدعم مستمر من الرئيس الجنرال بارك تشونج هي قدروا انهم يحولوا بلد كده كان اسمها يوهانج على الساحل، ما بتعملش حاجه خالص غير انها تصطاد سمك وتزرع رز، عملوها منطقه صناعيه هايله، وفعلا ظهرت للنور شركه يوهانج ايرون اند ستيل، وعملوا اول لوح صلب منتج جوه كوريا الجنوبيه. اللافت للنظر يا جماعه في الموضوع ده والحاجه الغريبه جدا انهم يوم ما عملوا المصنع ده ما كانش في حد في كوريا الجنوبيه عنده فكره خالص عن تصنيع الصلب، بس كان عندهم حاجه، كان عندهم اصرار رهيب اننا لازم نصنع الصلب جوه بلدنا، والصناعه دي لازم تتوطن، وده عشان نوصل لتصنيع العربيات زي ما رؤيه الرئيس شايفه. الاصرار ده هو اللي كان بيخليهم في زيارات مستمره للمصانع اليابانيه عشان التعلم وعشان استخدام التكنولوجيا الجديده في الموضوع ده. ودول والله دارسين كبار قوي لينا، اصرار الدوله واصرار الشعب من وراها، ورجال الاعمال المخلصين هم دول اللي بيوصلوا البلد لاهدافها. المهم عملنا الصلب الحمد لله، يلا نخش على الخطوه الثانيه اللي هي بقى نعمل طرق عشان نعمل عربيات. بقول لك ايه، انا قبل ما اكمل انا بفكرك تنزل تعمل لايك دلوقتي حالا، لان اللايك ده هو الحاجه اللي بتساعد اليوتيوب انه يفهم ان الفيديو ده عليه تفاعل فيبدا يظهره الناس تانيين مهتمين بنفس المحتوى. اديني فكرتك اهو، مالكش حاجه. نرجع لمرجعنا. وضع الطرق والكباري في كوريا الجنوبيه في الخمسينات كان حاجه منيله بليله، يعني اكتر مننا بكتير. بيقول لك سنه 1950 واثناء الحرب اللي كانت دايره ما بين كوريا الشماليه وكوريا الجنوبيه، كوريا الشماليه كانت داخله بجيشها من الشمال لحد الجنوب، مفيش اي مقاومه من الجيش الكوري، ووصلوا من شمال كوريا لجنوب كوريا لمدينه اسمها بوسان في الجنوب، وصلوا لها في 10 ايام. دلوقتي عشان تاخد المدينه دي بالعربيه بتاعتك عشان تطلع من شمال كوريا لحد بوسان تاخد 5 ساعات بالعربيه. ده يديك انطباع قد ايه كانش فيه اي حاجه خالص، كلها شويه طرق ترابيه مع شويه سكك حديديه، وهي دي بس البنيه التحتيه، وشكرا على كده. شوفوا يا جماعه، لو سالت اي حد بتاع اقتصاد هيقول لك اسرع طريقه واسهل طريقه لسحب المجتمع الريفي الفقير للمجتمع الصناعي وللمدينه هو انك تبني طرق وكباري ووسائل النقل طبعا، وده كان اكبر هدف للجنرال بارك تشونج هي. قال لك احنا هنبدا بالطريق السريع اللي يبدا من سول لبوسان في الجنوب، واخد البلد تقريبا كلها كده بالطول حوالي 430 كيلو، ومنه بقى فيما بعد نبدا نفرع منه شرايين وطرق بحيث تربط كل انحاء البلد ببعضها. عمل طريق محترم كده عرضه 8 حارات، بس طبعا ظهرت المشاكل في التنفيذ الخطه دي. اولا في سلاسل جبليه في وسط المشروع ومشاكل هندسيه تانية وعوائق كتير. كذا شركه اجنبيه يابانيه قدمت عطا انها يرسى عليها المشروع ده، قدمت عروض ما يعادل دلوقتي تقريبا $1.5 مليار مثلا. بس في واحد كده كوري ظهر اسمه جو يونج، احفظ الاسم،
جو يونغ عنده شركة مقاولات كده، قدم عرض انه يخلص الطريق ده ب 650 مليون دولار بس، مش بمليار ونص بس. قال لهم عشان اقدر انفذ المشروع بالتكلفة دي محتاج اغير المسار وبلاش نعدي في السلاسل الجبلية دي. الحكومة وافقت والموضوع مشي. بالمناسبة شركة المقاولات دي اسمها هايونداي، هي الهايونداي بتاعت الفيرنا اللي انت عارف. الجنرال بارك تشونغ قال له يا عم جو يونغ يلزمك وقت قد ايه عشان تخلص الطريق ده؟ قال له 5 سنين يا ريس. قال له لا هم 2.5 سنين. وبالفعل الناس اشتغلت 3 ورديات في اليوم وبدون توقف. حصلت اصابات ووفيات واصرار شديد ان المشروع لازم يخلص في ظرف المدة الزمنية دي. مضاعفة اجور مهندسين وعمال، مجهود رهيب اتحط في الطريق ده. وبالفعل المشروع ده خلص في 2 و3 شهور. جم ساعة الافتتاح الطريق ده سنة 1970 مفيش اي عربيات كورية موجودة فعلا في البلد. فالجنرال بارك تشونغ مايل كده على جو يونغ اللي بقول لك ايه يا عم جو، تفهم في صناعة العربيات؟ قال له رقبتي يا ريس طبعا بفهم. احقاقا للحق هو ما كانش بيقول اي كلام، هو فعلا كان بقاله 2 سنين بدأ يشتغل في مجال صناعة تجميع سيارات، مش لدرجة تصنيع، يعني هي زي الحاجة اللي احنا بنعملها في مصر دلوقتي، بتجي لك اجزاء مصنعة اوريدي مسبقا بره وانت تجمعها عندك في المصانع. شركة هيونداي ساعتها كانت بتعمل ايه؟ كانت بتجمع الاجزاء اللي اتصنعت في شركة فورد في امريكا ويبيعوا المنتج بتاعهم في كوريا باسم فورد. الجنرال بارك تشونغ كان طموحه اكبر من كده، وكان عايز العربية الكورية اللي مصنوعة في كوريا. بدأت حتى الحكومة بنفسها تدور على اي شركة عالمية ترضى انها تبيع تكنولوجيا تصنيع العربيات عشان يتم انتاج براند كوري محترم. حاولوا مع تويوتا، حاولوا مع فورد، حاولوا مع جنرال موتورز، حاولوا حتى مع فولكس فاجن، لكن كله كان اخره انه يسمح لك انك ترضى تجمع العربية بس بطريقة فورد. اجمع عندك اديك تكنولوجيا لا. لكن مع البحث المستمر بقى مين الشركة اللي رضيت تدي التكنولوجيا بتاعتها؟ ميتسوبيشي اليابانية بتاعت اللانسر. شركة ميتسوبيشي كانت لسه بتبدأ ساعتها وحبت انها يكون ليها مكان عن طريق الاستفادة من امكانيات دولة كاملة انها تقدر تنافس في السوق. وبالفعل بدأ الجنرال بارك تشونغ خطوات بناء مصنع هيونداي. فاستخدموا كده خبرات الاجانب، جابوا مدير بريطاني عنده خبرة في المواضيع ده اسمه جورج تيرنبول عشان يشرف بنفسه على بناء المصنع على احدث طراز مطلوب. اختاروا له بلد كده اسمها اولسن. الجنرال قال له تحتاج وقت قد ايه يا جورج؟ قال له انا محتاج 4 سنين يا ريس واخلص لك المصنع على المفتاح. قال له لا هم 2 سنين بس. وفعلا سنة 1976 خرجت اول عربية من انتاج مصنع هيونداي وكان اسمها بوني، ونجحت جدا في كوريا. وقال لك بس احنا لازم نصدرها للي يقدرها. فالجنرال بارك تشونغ قعد مع المستشارين عشان يدور او يبحث خطة تصدير السيارة بوني، وقالوا له احنا بقى نعمل خطة خمسية كده لمدة 5 سنين بحيث نقدر نشوف اسواق جديدة ونعدل تصميم العربية عشان يتناسب مع الاسواق اللي هتروحها العربية وهكذا. الجنرال قال لهم مفيش الكلام ده، احنا هنبدأ تصدير دلوقتي، هنصدر دلوقتي وهنصدر ل 30 دولة في نفس الوقت. وعلى الرغم ان الكلام يبان انه عنتري ومش مدروس، هو فعلا عنتري ومش مدروس، بس الصراحة كان في قلب وكان في شجاعة. وسبحان الله الخطوة دي اتكتب لها النجاح جدا، وده بسبب ان العربية فعلا كانت ارخص حاجة، كانت رخيصة، فكان الاقبال عليها عالي جدا، اقبال تاريخي يا فندم. رغم انها ما كانتش احسن حاجة بس مع الوقت بدأت الجودة تتحسن واصبحت هيونداي فخر الصناعة الكورية، ثالث اكبر مصنع عربيات في العالم انتاجا، اعلى من كل الشركات الامريكية ومن معظم البراندات الاوروبية. طبعا ده مش كل حاجة اتعملت في ملف الاقتصاد، كان في كمان تسهيلات واعفاءات ضريبية وحاجات كتيرة، بس ده مثال لما تكون القيادة مستنيرة وهدفها فعلا البلد والشعب يكون مصطف في ظهرها بيتصنع المعجزات. طيب اللي فات ده كان المحور الثاني اللي هو محور الاقتصاد. المحور الثالث كان بقى هو الاهتمام بالمجتمع والقضاء على الفساد والقضاء على الرشوة والقضاء على المحسوبية. اتفرضت عقوبات قاسية جدا على اي حد بيتورط في تهم فساد او تهم رشوة، سواء كان في عهد الرئيس بارك تشونغ او حتى في الرئيس اللي قبله. المهم الجنرال بارك تشونغ فعلا اخذ بلاده ونهض بيها نهضة اقتصادية معجزة، الا انه في الاخر اتقتل على ايد اعز اصدقائه صديق طفولته اللي هو اسمه كيم شي كيو. بالمناسبة ساعتها كان هو ماسك رئيس الاستخبارات في البلد، وقتله لانه كان شايف ان نظامه استبدادي وقمعي وانه محتكر كل السلطات في ايديه. وعلى فكرة ده كان فعلا حقيقي، لكن ده مش موضوعنا. احنا كان موضوعنا هو النظر على النموذج الكوري ونجاحه عشان نشوف نقدر ازاي نقتدي بيه. بصراحة انا دلوقتي اللي عايز اسألك سؤال، هل احنا في مصر دلوقتي نعتبر ماشيين على نفس الطريق؟ يعني هل المشروعات اللي بتتعمل دلوقتي فعلا حطانا على طريق كوريا الجنوبية في النهضة؟ لو انت شايف قول لي، لو انت شايف لا قول لي طب ناقصنا ايه. هشوف كل الكومنتات وهرد عليها ان شاء الله. يا ريت تكون استفدت من الحلقة دي، اشترك بقى عشان تشوف الحلقات الجاية، واشوفك بقى الحلقة الجاية، وسلام.